البحريني نفسه، صدقوني، حتى لو جلبوا دبابات العالم. ودخول الدبابات السعودية إلى البحرين تذكرنا بدخول قوات الاتحاد السوفيتي إلى ثورة الربيع في براغ، نفس الطريقة بالضبط، نفس الطريقة. دخلت الدبابات واستقبلوها المواطنين بصدور عارية. حسبي الله ونعم الوكيل والله. فيا اخواني، انا بكل بساطة اقول لكم ان هناك تعاطف دولي مع القضية البحرينية. رجاء يا اخواني لا تنساقون خلف كلام بعض المرتزقة وارباب بعض القنوات المأجورة. ارجوكم رجاء، كشخص محب لكم، سني من دولة مجاورة يحبكم ويحترمكم. انا والله ليس لي مصلحة في ان ارى رؤوس ابناء البحرين تنشطر بطلقات الشوزن. اي منطق، اي عقل، اي فكر، عيب والله عيب. واوجه ندائي لمشايخ السنة، اقول يا اخواني اذا فرضنا انه البحرينيين ثاروا بطريقة يعني لا تعجبكم، بطائفية، بهمجية، هل يستحق حمد ان يوصف باوصاف الخلفاء الراشدين؟ هل يستحق حمد ان يوصف بالملك العادل وولي الامر؟ اعوذ بالله يا جماعة، فعلا الدين اصبح مطية. واحذركم من الوقوع في الفخ الطائفي. الفخ الطائفي ترى فخ قذر، فخ اسرائيلي امريكي. حذاري من الوقوع في فخ الطائفية. وانا ان شاء الله وغيري من الشرفاء السنة المعروفين سندحض هذه الفرية فيها الروم وفي المنتديات وفي اليوتيوب وفي الفيسبوك وفي التويتر ومع اصدقائنا. صدقوني لا يوجد طائفية اطلاقا. وانا اسف على الاطالة يا اخوان، لكن انا منفعل ومتعاطف وتعبان نفسيا. لم اتصور ان البشر تصل بهم الجشع والظلم والحقد ان يعني يطلقون الشوزن على ابرياء مثل ما حصل في وضع الشهيد السعيد احمد فرحان وغيره. منظر مقرف يا رجل، لا يستسيغه اي انسان. حرام والله حرام. الى الامام يا شعب الدلمن، الى الامام يا شعب البحرين الحر. والله انكم منصورين، والله انكم منصورين.